السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب بخير دايما. النهارده بقى مع اجواء الشتاء والجو الجميل اللي احنا فيه ده. طبعا خلاص احنا في توقيت الشتاء، ومعروف ان الشتاء كله بيحب الاكلات ان انتي بتدفي بيها نفسك، بتدفي بيها البيت. يعني هي له اكلات كده مميزة في الشتاء، واوقات بناكلها في الصيف بس طبعا بتبقى ايه، يعني قليل جدا. طب النهارده هعمل ايه؟ هعمل العدس. العدس ده ممكن يا جماعة نعمله فتة، فتة عدس، فتة عدس. ممكن نعمله طبق شوربة حلو كده جميل، وكده تبقى غدوية مية مية، وجنبها كده بصلتين او بصل اخضر، والكلام يبقى ايه جميل جدا. طيب احنا بنعمله ازاي العدس ده؟ طبعا ده من الوصفات السهلة. طبعا انا شفت اليوتيوب وشفت حاجات كتيرة جدا على اليوتيوب، وشفت بيضيفوا له بهارات تانية غير اللي انا هعملها. بس انا مش عايزة اجود فيه يعني، انا عايزة بالطعم اللي انا اتربيت عليه وطلعت عليه، وهعمله بيه واللي متعودة اكله. طيب هعمل ايه؟ بصي بقى الاول كده. الاول هقول المقادير ونشتغل خطوه خطوه. طيب المقادير بتاعنا ايه؟ انا بحب الجزر يا جماعه، وانا بكتر في الجزر والطماطم عشان يديني اللون اللي انا عايزاه. فانا مقاديري جزر، طماطم، حبايه بطاطس، بصلتين صغيرين او بصليه كبيره زي ما انت عايزه، وثلاث فصوص توم. طيب هنعمل ايه؟ تعالي اقول لك بقى هنعمل ايه. بصي بقى كده، انا جايبه ربع عدس. ربع العدس ده انا غسلاه كويس جدا ومصفياه ومية مية، ما فيهوش اي شوايب خالص، وميته صفيته لحد بقت ميته رايقه. طيب بعد كده هتعملي ايه؟ هجيب بقى الخضار الحلو اللي انا قلت عليه ده وابدا اقطعه. قطعيه اي تقطيعه، مش هتفرق كبيره صغيره طرنشات، كده كده كل ده هيروح معاكي في ايه، في السليق بتاعه. بصي كده. طبعا وعلى فكره انت بردك كده ايه، دي وجبه غذائيه كامله، دي بروتين وحاطين خضار والكلام جميل يعني. بصي، وانا على فكره انا عندي بنتي الصغيره بتحبه جدا، بجد حقيقه يعني. اهي. وانا اصلا يعني ما كنتش امل له قوي، يعني اكله عند ماما حلو، بس ما اطلبهوش. لما بعد كده بقى ايه، بدات هي لقيت نفسي ايه، الدنيا جميله قوي. بصي بقى، والطريقه دي اللي احنا طلعنا لقينا عليها ماما بتعملها، يعني الناس اللي كانت معانا او اللي عايشين معانا هي دي الطريقه اللي كانت بيعملها، سواء ماما سواء تيتا، الناس الحلوه دي. بصي كده اهو، قطعي اي طرنشات. البصله نفس القصه، اي تقطيع يا جماعه، انت مش مرتبطه باي تقطيع خالص. بصي كده اهو. هتجيبي بقى ايه، فصين التوم بتوعك الحلوين اهو كده. انا دلوقتي يا جماعه ما بحطش اي بهارات، وفي ناس بتضيف خضار تاني، في ناس بص انا شفت حاجات يعني هي حلوه، بس انا يعني ما جربتهاش، ومش حابه الطعم غير اللي انا متعوده عليه. فكده بقى تمام. تعالي نجيب الميه بتاعتنا كده بقى. بصي هننزل بكميه الميه بتاعتنا كده. بصي حتى ميته بصي رايقه ازاي، لان طبعا بيبقى مغسول كويس. كده بقى هنيجي نغطي وهنزود ميه كمان، وهنحطه على النار لحد ما يستوي. وطبعا النهارده ايه، هنعمل بقى فته، هنعمل طبق شوربه، هيبقى الكلام جميل قوي. يلا بينا نحطه على النار. بصي كده حطيناه على النار بقى، وهنسيبه ايه، يستوي مع بعض. طبعا انا مش عايزه يبان له اي ملح، انت هتلاقي الخضار ده كله بصي بقى حاجه واحده. هنشوفه مع بعض كده اول ما يخش في السوا هوريهولك. بصي يا حبايبي كده انا طفيت عليه من على النار. بصي اهو. طبعا احنا عارفين ان العدس يعني ما بياخدش سوا. اكتر حاجه بتاخد سوا فيه ايه، اللي هو الخضار، واصعب حاجه في الخضار اللي احنا حطيناه الجزر. طب انا عايزه اشوف استوى ولا لا. بصي بتجيبي الجزريه اهي، بصي السخنه طبعا اهي مهريه. فانا كده بقى هبدا ايه، اجيب الخلاط بتاعي. طبعا مش محتاجه اقول لكم يا جماعه قد ايه القيمه الغذائيه اللي احنا شغالين بيها يعني. كده بقى حبايبي بص ايه، طبعا احنا حاطين جزر، حاطين بطاطس، حاطين طماطم، حاطين بصل، والجزر والطماطم بيديها ايه، لون، اللون اللي انا بحبه اهي كده. كده اهو بصي، عامله بقى الخلاط. طبعا انت لو الخلاط بتاعك مش بيستحمل السخونيه اصبري عليه شويه لما يهدى، لكن انا الخلاط بتاعي ازاز فبيستحمل السخونيه، وفي نفس الوقت انا مستعجله يعني، انا على طول مستعجله يا جماعه والله. بصي بقى، بصي كمان عايزه اقول لك بقى ايه من الاطباق اللي انا بعشقها. بصي يا جماعه، اكله العدس كمان في نقطه تقول لك اكله الفقراء، هي مش اكله فقراء ولا غنى، هي اكله ان احنا بنحبها. بصي، غني فقير كله بيجيبها وبيعملها، لان من الاكلات المفضله عندنا. بصي كده، كده بقى اهو. هاجي بقى ايه، ضربه العدس بتاعي كده في الخلاط. كده بقى حبايبي ضربنا العدس في الخلاط. بصي لونه، بصي الجمال. انا بصي هو مش شرط تصفيه، بس انا بحب اصفيه يعني. بصي
بصي اللون، بصي الطماطم والجزر بيخلي اللون عامل ازاي. كده بقى انا هصفيه واخلص بقيه الكميه اللي في الحله. كده بقى هنكمل الكميه بتاعتنا اهي. ده بقى يا جماعه ايه هناكل جنبه ايه؟ هو شويه بصل. عندك بصل اخضر يا سلام على الجميل، ما عندكيش بصلتين حلوين كده عاديين وناكلوا بيهم. واساسا انا هعمله فته، يعني احنا لسه هنكمل الفيديو بتاعنا بقى في ايه. في كده فته جميله انا بعملها للعدس، ناس عايزه تشرب شوربه تاخد طبق الشوربه، ناس عايزاها فته. فته بالخل والثوم للعدس، ايوه انا بعملها للعدس بتبقى طعمها تحفه. بصي كده اهي. اه اخد بقى الكميه بتاعتي كلها. دي اخر الكميه بتاعت العدس اللي كانت معانا في الحله. بصي بقى باخدها كده. بصي هو مش نازل شوايه ياما، يعني نازل حته جلد الطماطم حاجات بسيطه خالص، بس انا بحبه يبقى رايق. بصي بصي عامل ازاي. انا عاجبني جدا اللون بتاع العدس، يعني انا بشوف اوقات بيبقى افتح من كده في عند ناس معينه او في مطعم بيحطوا لك فاتح، انا بكتر الجزر والطماطم عشان يديني اللون ده. بصي بقى كده. طب بعد كده هعمل ايه؟ بعد كده انا هسيب العدس ده يتصفى. تعالي بقى شوفي هنعمل ايه. بصي انا بوريكي بس ان مش هيتبقى فيه شوايب ياما، يعني هي حاجات بسيطه جدا لا تذكر. عايزه انت تحطيها على طول حطيها، عايزه تصفيها زي ما انا بعمل اعملي حسب ما انت عايزه. كده بقى تعالي اقول لك هنعمل ايه. بصي بقى يا حبيبتي بعد كده هتعملي ايه. عايزه تعمليه بالشعريه اعمليه، عايزه تعمليه بلسان عصفور اعمليه. طبعا هتجيبي السمنه بتاعتك كده او اي نوع انت بتستخدميه، اي حاجه انت بتستخدميها هتحطيها كده. طبعا العدس بيحب ايه يعني السمنه او الزبده اللي هتحطيها شويه زياده. طيب بعد كده هتعملي ايه. كده هسيب بقى لسان عصفور، انا بحبه بلسان عصفور. هسيب لسان عصفور كده يتحمر اهو. كده بقى اسيبه يتحمر. كده بقى ايه بصي اسيبها تبقى ايه ذهبي شويه. بصي كده. طيب يا جماعه فكركم انا هنزل كده بشوربه العدس عليها؟ لا، انا لما بنزل بشوربه العدس عليها باللسان العصفور ده بيمسك في بعض، ما اعرفش بيبقى مكلف. لكن لما جربت الاول اسويه كده بشويه ميه بيبقى جميل جدا. بصي كده وانزل بكوبايه الميه بس. احنا عارفين ان لسان العصفور ما بتاخدش وقت، هسيبها كده تستوي شويه في الميه دي، تشرب الميه بتاعتها وانزل عليها بشوربه العدس. طيب واحنا كده بقى تعالي نعمله ايه الفته بتاعتنا. بصي يا حبايبي بقى واحنا بنسوي لسان العصفور، طب احنا هنعمل فته عدس. طب الفته دي يا جماعه طبعا طول عمرنا اي فته بنعملها محتاجه عيش ناشف. عندك عيش ناشف خير وبركه، ما عندكيش بصي انا عيش عادي اهو ودخلت الفرن بصي وحمصته. في ناس لو انت عندك عيش عادي ومش عايزه تدخليه الفرن ممكن بمعلقه زبده كده على النار وتشوحيه فيه لحد ما ينشف، بس انا برجح كده ان هو ايه العيش اللي عندي دخلته الفرن. بصي بقى عامل ازاي، ما خدش 5 دقايق. بتجيبيه بقى بصي وببدا اكسر العيش بتاعي. طب لما بكسري العيش بتاعي في حاجه يا جماعه، انا بجمع كله في طبق، وكل بقى ما عاوز هعمل طبق فته اخد من الطبق ده، لان مش بستخدمه كل مره واحده، يعني انا على قد الطبق اللي قد الفرد اللي هياكل. كده اهو اجمع كده العيش في طبق. بصي عامل ازاي متحمص حلو ازاي عشان ما يعجنش معاكي. لو طلعتيه طري هتحسيه كده بقى بلوزه. طبعا كلمه بلوزه دي احنا عارفينها كويس قوي يعني. بصي اهو كده اهو ادي العيش بتاعنا اهو كده اهو، لازم يبقى مقرمش كده معاكي. بصي طبعا وتحميصه في الفرن سهل جدا يا جماعه، ده ما فيهوش اي حاجه. تولعي النار وبتسيبيه بس بيبقى عينك عليه عشان ما يحرقش منك. بصي اهو كده اهو اي تقطيع انت عايزاه. عايزه تحمريه بزبده او سمنه ماشي برضه، لو انت ما كانش عندك مثلا فرن، في ناس الفرن عندها مش شغال لاي سبب من الاسباب، حته سمنه كده حلوه وعلى النار وقطعيه وشوحيه بيها هينشف وهيبقى جميل برضه ومقرمش. بس هنا انا بالنسبه لي ان هو طبق هيبقى اخف يعني. كده احنا قطعنا الكميه بتاعتنا. تعالي بقى نكمل نشوف هنعمل ايه. بصوا يا حبايبي اهي لسان العصفور اهي بصوا استوت اهي. بصي كده انا ليه حطيت ميه عشان ما تكلكعش معايا. طب بعد كده هعمل ايه، هجيب بقى العدس بتاعي وانزل بيه اهو. طبعا تقل معاكي ممكن يا جماعه تخففيه بشويه ميه اهي. بصي كده اهو. طيب ايه البهارات بقى اللي احنا هنحطها للعدس. البهارات اللي احنا هنحطها انا ما بحطش للعدس اكتر من ملح ورشه فلفل صغيره اهي.
بس كده هجيب بقى اهي، حاسه القوام تقيل شويه، ممكن نزود كوبايه ميه. هنبدا نجيب الملح بتاعنا اهي، ادي الملح كده، طبعا كل واحد عارف الكميه بتاعته قد ايه كده اهو. وهجيب بقى رشه فلفل اسمر صغيره خالص اهي. ممكن نحط، هقول لكم حاجه حلوه، نحط ممكن بابريكا. البابريكا هتديني اللون برضك اللي انا بحبه في العدس، اللي هو يبقى لونه ايه، محمر كده شويه اهي. رشه اهي بابريكا. وهنحط بعد البابريكا ايه، رشه فلفل اسمر بس مش كبيره، صغيره كده اهو اهي، صغيره خالص. بصي اهي، مش عايزه فلفل اسمر ايه كده اهو. بصي هنقلبها بقى، وهنزود كده كوبايه ميه بس عشان ما يتقلش معايا اهي كده اهو. هجيب كوبايه ميه كده اهو. بصوا هنزل بكوبايه الميه عشان ما يتقلش معايا كده اهو. كده بقى ايه، بصي تغطي بقى الحله بتاعتك اهي. عايزه اقول لك من الاكلات الجميله بتاعتنا اهي كده اهو. تعالي بقى حبيبتي نعمله ايه، تقليه التومه بتاعت الفته. طب فته العدس، طب هتعملي ايه؟ بصي هتجيبي معلقه سمنه حلوه كده، بس معلقه سمنه تكون محترمه شويه، كميتها بتبقى اكتر من التوم شويه. بصي نبدا بقى نحمر التوم اهو كده، هنظبط بقى عليه شويه. بصي التومه اهي كده اهو، التومه اتحمرت تبقى ذهبي خفيف كده. وانزل بقى ايه بالخل، وتاخد ايه غلوه. بصي بقى كمان تاخد اول غلوه كده. عايزه اقول لك طبعا كلنا عارفين ريحه التومه بالخل دي بتبقى عامله ازاي يعني، قلبا كده. بصي كده اهو. طيب نعمل بقى الفته بتاعتنا ازاي؟ هناخد بس غلوه كده ونبدا نعمل الفته بتاعتنا. اول ما تبدا تغلي خلاص، عشان بس التوم ياخد طعم الخل معاه اهو. طب هنعمل ايه؟ تعالي نعمله بقى طبق الفته بتاعنا ايه الجنان. اظن الاكل دي يا جماعه يعني عندي يعني يقين كده ان الشعب المصري كله بيحبها، بس لان طبعا من ضمن اكلاتنا الجميله اللي بتاعت زمان اللي طلعنا وتربينا عليها، مش زي دلوقتي لا اخي ويع وبتاع، لا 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 لا، ما فيش غنى عن العدس، ودي ايامه بصراحه. بس اهو كده اهو بقى، احنا هندفع عليها هي غلت اهي. تعالي نعمله الفته بتاعتنا. فريده، فريده. طبعا يا جماعه انا قلت فتة العدس انا بعمل الطبق حسب ايه، لو بناكله مع بعض كلنا بتعملي طبعا عدد الاطباق بتاعتك. طب فرضا حد عايز ياكل دلوقتي لاي سبب من الاسباب، بعملها طبق بطبق. بصي كده اهو، باخد كده كميه العيش اللي انا عايزاها. بصي بقى العيش جميل ازاي، مقرمش ازاي، لازم يبقى مقرمش كده. طب بعد كده بتعملي ايه؟ بصي اهو عملت الطبق بتاعي. اجي كده اخد ايه، معلقتين كده من اللي هما من الخل والثوم اللي احنا عملناهم، ورشيه كده على العيش وهي سخنه. بصي عايزه اقول لك بصي الجمال كده اهو. طب بعد كده هنعمل ايه؟ تعالي اقول لك بقى بعد كده هنعمل ايه. هنجيب بقى العدس الجميل بتاعنا ده بعد ما استوى ايه، وناخد منه مغرفه. بصي هنبدا بقى كده اهو، اخد بقى ايه الشريطه كده ونقرب بقى العيش بتاعنا. بصوا بصوا الجمال، بصوا العدس عامل ازاي، بصي الجمال، بصي العدس عامل ازاي يا جماعه، بصوا اللون، بصي القوام، بصي الجمال. طيب بعد كده هاجي بقى للفته بتاعتي، العيش اللي انا عاملاه، واخد ايه مغرفه كده ايه عدس عليه اهي اهي. بصي كده اهو. عايزه اقول لك ايه، انا جوعت طبعا من الاكلات اللي عشان انا يعني بحبها بصراحه، بيبقى طعمه جميل وفي نفس الوقت القيمه بتاعته الغذائيه بتبقى عاليه كده اهو. بقى عايزه بقى ازود الجمال اكتر، اخد بس معلقه واحده تانية من التوم كده ايه على الوش. بس الجمال اهو كده بقى، دي فتة العدس بتاعتنا. طيب عايزين بقى نعمل جنبها طبق شوربه. هنغرف بقى طبق الشوربه بتاعتنا للي عايز ياخد شوربه. لو انا يا جماعه هعملها كلها فته، لو العدس كله هعمله فته كنت هعمل التوم والخل هنا في حله العدس.
يعني انا لو عايزه اعملهم فته كنت هعمل هنا قبل ما انزل بالعدس، كنت هعمل التوم والخل كله بتاعي وانزل عليه بالعدس، يبقى كلها منها فيها. بما ان هي هتبقى شوربه، حبه شوربه وحبه فته، فطبعا ايه عملت كده. بصي بقى هغرف طبق شوربه اهي، اهي كده بقى، اهي بصي بقى كده كمان كده اهي. بصي طبق الشوربه عامله ازاي طبعا. طب يا جماعه انا قلت ان الاكله دي اساسها ايه؟ قلت البصل الاخضر، الجرجير لو عايزه تحطي براحتك طبعا. ده كده طبق الفته الدلع الجميل بتاعنا ده، يا رب تجربوه هتعجبكم كتير والله. بصي وادي شوربه العدس. عايزه اقول لك بقى الريحه ايه، فانا كده يا جماعه هستاذن منكم عشان اروح ايه اكل الطبق الجميل ده. ما تنسونيش بقى في اللايك وسبسكرايب، ويا ريت تجربوها. وطبعا انا عارفه دي اكله المصريين، فيا رب الفيديو ده يعجبكم. ميرسي قوي ليكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.